عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم بمناسبه شهر رمضان، الله يدخلوا علينا وعليكم بالخير بالصحه ان شاء الله. جيت لكم بواحد الوصفه اللي هي واحد العجين اللي هي تقدروا ترومبلاسيو بها الورقه الا ما كانتش متوفره عندكم. كتجينا بحال عجينه المسمن، غير هي ما تجيش شويه قاصحه، ما كتجيش جاريه، خصنا نجيبوها شويه قاصحه باش كتساعدنا ملي تنبغيو نديروا الحشوه فيها. وغادي ندير معكم واحد 3 تاع الحشوات بالنسبه لشهر رمضان، يعني ديروهم وتقدروا تحتفظوا بهم في المجمد بالنسبه للاخوان اللي تيخدموا، الاخوات اللي تيخدموا. اللي هما ساهلين وبنفس الحشوه، يعني نفس العجينه غادي نديروا منها، نخرجوا منها يعني الحشوه ديروا اللي بغيتو. يعني نتوما اي حاجه عندكم متوفره في الدار ممكن لكم ديروها. اذا هذا العجين اللي عندي وهو عندي هنا الدقيق الابيض اللي يكون من نوعيه جيده، يعني بحال نقولوا الفورس داك ديال الحلوه. وعندي واحد معلقه صغيره ديال خميره الحلوه، عندي الملحه على حسب الذوق، عندي واحد 2 معالق صغار ديال سمحوا لي ديال السكر سنيده، وعندي 2 معالق كبار ديال الزبده والماء من طبيعه الحال. هاد العجينه غادي نعجنها وغادي نخليها ترتاح. ها نتوما معايا، غادي ناخذوا الدقيق ديالنا. انا هنا عندي 600 غرام ديال الدقيق الابيض. ودابا نتوما بعد ما دلكتها واحد شويه، شوفوا كي كتجي ما كتلصقش، كتجي قاصحه. الا كي قلت لكم باغيين ندوزوها نتوما في بالمدلك، رخفوها واحد شويه على هكا. دابا انا ما غندير لها لا زيت لا والو، غادي نشدها غير هكا وغندير واحد البلاستيك غذائي وغندوزو دابا باش نصاوبوا الحشوات ديالنا. بالنسبه للحشوه الاولى غادي نديرها بليسكالوب ديال الدجاج، يعني في الصدر ديال الدجاج. غندير مع البورو، الا ما عندكمش تقدروا ديروا البصله، وعندي معاه الكورجيت يعني القرعه الخضراء، ولكن حنا هذه كتباع هنايا ماشي خضراء، شويه بيضاء. وغادي هادشي باش غادي نعمر. غادي ندير واحد شويه ديال الزبده في المقلاة ديالي، نشعل النار وغادي نزيد على شويه ديال زيت المائده. غادي ندير البواغو ديالي يتشحر. بسم الله. انا هذا عندي كان في المجمد. الوغ بالنسبه لي زيبيس اللي غادي ندير في هاد في الدجاج تاعنا في البولي، غادي ندير عطريه ديال الدجاج، وغادي ندير هنايا الكوري والبابريكا يعني التحميره، وهاد لا بيرسياد اللي راني ديجا موجداها في القناه نتاعي اللي كتبقى. شوفوا هذه انا درتها دابا واحد 15 يوم. انتم شوفوا باقي القزبر يعني خضار وهو والثومه. انا دايره القزبر المعدنوس والثومه اللي طحناهم وجمعهم في هاد لابواط. كتسهل عليا الامور ملي كنديرهم. جو بريفير نديرهم هنا على المجمد ملي تنبغي باش نخدم دائما حنا عارفين في لا كوزين ديالنا القزبر والمعدنوس والثومه ما تيخطاوناش، خصو انا كنخدم بزاف بهم. هادشي علاش كندير واحد القريعه عندي في المجمد، ولكن هادشي اللي وجدته رمضان، ولكن هاد شويه كنخليه كندير هكا بيرسياد وتنخليها باش كنخدم دائما. صافي انا نخلي هذه تشحر مزيان.
دابا ملي تشحروا ليا مزيان الخضر، على فكره يعني الا بغيتو تعوضوا القرعه بالجزر ممكن، حتى هو كيجي مزيان، ولا الفلفله، حتى الكرافس كيجي زوين، ماشي الكرافس الورق، هذاك العرش ديالو ديال اللي كيكون الفوق ديال الكرافس هو كيجي تقردوه وكيجي زوين معمر. المره الجايه ندير لكم واحد الوصفه ديال الكرافس. دابا غادي ندير البهارات، ندير دابا الملحه بحسب الذوق. عندي ابزار معلقه صغيره، هنا عندي الكوري كيتواتى بزاف بالمذاق ديال الدجاج الكوري. هنا عندي تحميره فلفله حمراء، انا شاريها غير من هنا، ما عندناش ماشي بحال تاع البلاد حمراء، بوصح درت معلقه يعني بيان بومبي، ما لقيتش شي اللون تاعها يعني ماشي بحال ديال المغرب. هنا ندير واحد شويه ديال العطريه ديال الدجاج صافي صافي. وغادي ندير القزبر معدوز غنخليه من بعد، والثومه. غادي نحاول نخلط هادشي مزيان باش تدخل لي العطريه صافي. من دابا ملي تقلى ليا الدجاج تاعي مزيان مع الخضر، غادي ندير واحد كل معلقه ونص ديال سميتو، نغطيو هاد الجناب كلهم ديال القزبر والمعدنوس والثومه. بالنسبه للدجاج كيف ما كتشوفوا انا راه قطعته قطع صغيره مربعات صغيورين، نتوما ديروا الكميه اللي باغيين ديروا، يعني تقدروا ديروا حتى كيلو ديال، انا درت غير واحد المورطو ديال تكون فيه كاع ديك 600 غرام ديال ولا 500 غرام ديال الدجاج صافي. حيت غادي ندير دابا 3 ديال الاشكال، مبغيتش نكثر. مره اخرى ثاني نشارك معكم وصفات اخرى ان شاء الله في هذا رمضان، باش الانسان يبدل شويه، ما ناكلوش دائما بحال. الوغ بالنسبه للوجبه ديالنا الثانيه اللي غنديرها بالكفته، غادي نحتاجو جوج تاع المقلات. غادي ندير الاولى، غندير شويه ديال المطيشه، هنا درت 3 ديال المطيشات حكيتهم، درت نص الكميه تاعهم، واحد البصيله صغيره اللي شلطت هانتوما يبان لكم مزيان. غادي ندير شويه زيت المائده مع زيت الزيتون، نسيت ما حطيتو، ديال زيت الزيتون صافي. غادي ندير معلقه ديال القزبر المعدنوس والثومه، ندير واحد العطريه ديال هذه، واحد العطريه انا جايبها من البلاد سبيسيال ديال الكفته، ندير واحد معلقه. خرقوم، كركمه، جنجمبر يعني سكينجبير زنجبيل معلقه. هنا عندي الابزار معلقه، معايا الكومي دو كويزين ياكي. هنا عندي واحد معلقه، جوج معلقات صغيورين، هادو راه ماشي كليغه كافي، ماشي دوك المعلقات المتوسطين. هنا غادي ندير شويه ديال الكمون، يعني غير شويه ماشي بزاف صافي. ودابا غادي المقله الثانيه نشعل عليها النار، غندير فيها زويته
دابا ملي طابت ليا الفلفله ديالي الخضراء والحمراء، انا زدت على الخليط الاولاني كما كتشوفوا. واحد الملاحظه، وهو خصكم ها نتوما شوفوا، واخا درت مطيشه خص يعني تكون ناشفه من الماء، خص الحشوه ديالنا تكون ناشفه من الماء، يعني باش ما تقطعش لينا غير الورقه وصافي العجين تاعنا صافي. دابا غادي نحطها في واحد الاناء وغادي نبداو في الحشوه الثالثه. بالنسبه للحشوه الثالثه انا غادي نديرها بالكروفيت. انا عندي كروفيت شويه كبار اللي قشرتهم ودرت القشور نتاعهم هنا في واحد الكاسرونه فيها الماء، درت معها ورقه سيدنا موسى، واحد ضريس ديال الثومه، وغادي نخليه يطبخ ملي يغلى مزيان. الغرض عندي به وهو غادي نخوي على الشعريه الصينيه ديالي باش تاخذ ديك المذاق حتى هي تاع الحوت تاع الكروفيت. هنايا عندي شرائح ديال الحوت، هنا عندي الفيلي ديال الكولان، نتوما ديروا اللي عندكم. الا ما عندكمش ديروا الكروفيت تقدروا تستغنيو، يعني ديروا اما ديروا الفيلي اما ديروا الكروفيت، نتوما اللي متوفر عندكم. يعني ما دابا انا ما بغيتش الحوت نتاعي هذا، ما بغيتش نديرو نقليه في الزيت بزاف، لحقاش بغيتو الطروفه يبقاو ليا شويه صاينين. هادشي علاش انا غادي نقطعوه مربعات، نتوما قطعوه كيف ما بغيتو، صغار ولا كبار، بون مربعات وصافي بحال هكا. بالنسبه للحشوه الثالثه انا غادي نديرها بالكروفيت. انا عندي كروفيت شويه كبار اللي قشرتهم ودرت القشور نتاعهم هنا في واحد الكاسرونه فيها الماء، درت معها ورقه سيدنا موسى، واحد ضريس ديال الثومه، وغادي نخليه يطبخ ملي يغلى مزيان. الغرض عندي به وهو غادي نخوي على الشعريه الصينيه ديالي باش تاخذ ديك المذاق حتى هي تاع الحوت تاع الكروفيت. هنايا عندي شرائح ديال الحوت، هنا عندي الفيلي ديال الكولان، نتوما ديروا اللي عندكم. الا ما عندكمش ديروا الكروفيت تقدروا تستغنيو، يعني ديروا اما ديروا الفيلي اما ديروا الكروفيت، نتوما اللي متوفر عندكم. يعني ما دابا انا ما بغيتش الحوت نتاعي هذا، ما بغيتش نديرو نقليه في الزيت بزاف، لحقاش بغيتو الطروفه يبقاو ليا شويه صاينين. هادشي علاش انا غادي نقطعوه مربع. دابا غادي ناخذ شويه ديال الزبده، واحد المقله ديالنا، وغادي نقلي هاد لي كروفيت ديالي، غادي ندير فيهم واحد ورقه سيدنا موسى، هانتوما كتشوفوا تشحر ليا الكروفيت نتاعي. دابا غادي نديرها هنا واحد الاناء هكا، ونديرها على جنب هكا بنتي. غادي ناخذ لاصوص طوماط ديالي، شويه واحد مطيشه مفكوكه وحده، درت شويه زيت الزيتون، شويه ديال الصبر المعدنوس والثومه. غادي ندير شويه تاع طريه ديال الحوت، مليحه، شويه ديال المليحه، غادي نحركهم هكا
خليت ديك الورقه ديال سيدنا موسى تيطلق. دابا ملي غلات ليا دوك القشور ديال القمرون ديالنا مع ورقه ديال الروند اللي درت والثومه، هنا غادي نصفيهم، غادي نديرهم هما باش غادي نصاوب الفيرميسيل شينوا ديالي. قلت انا علاش نضيعو، ما نضيعوش المراق باش نعاود ندير الماء طايب حسن نديرها هنا. فوالا هكا بنتي. دابا انا غادي نخليها على هذا الشكل، غتبقى بحال هكا واحد 5 دقائق ولا 15 دقيقه سا ديبون، حيت انا هادي عندي فيرميسيل تاع لو ري، نتوما اللي متوفره عندكم ديروها. صافي انا غادي نخليها جانبا وشويه غادي نصفيها ونقطعها. دابا هانتوما السمك ديالي هبر ها هو طاب. هنا عندي الفيرميسيل شينوا، ها هي سقطرات مزيان، غنديرها في هذا الاناء هكا بنتي. طونسيون سي شو صافا. هنايا غادي نزيد عليه شامبينيون. الا عندكم طري، انا ما سحب لي عندي ساعه لقيتو كمل يعني من احسن. هنا عندي هذا الحامض، يعني دير معسل تقريبا، مرقدان انا في الدار، تعسل مزيان. دير واحد 4، انا هنا درت 4 حامضه. هنا كاين الزيتون دواور، واحد راس المعلقه كيشو ديال الهريسه على حسب الذوق. غندير الابزار، على كثرت لكم الدراري البزاره معليش. هنا عطريه ديال الحوت واحد شويه، فوالا هكا بنتي. هنا بابريكا تحميره، والو هاد التحميره ديال فرنسا زعما مسكينه ميته ما حمراش والو. غادي نزيد داك الكروفيت ديالي اللي درت، غادي نزيد السمك. نخلط بعد هذا باسكو السمك فراجيل. غادي نزيدهم، ندير واحد المعلقه هنايا كي كتشوفوا عامره ديال القزبر والمعدنوس والثومه. نخلط هذا الشيء. نسيت واحد الحاجه البنات، نسيت ما قطعتش الفيرميسيل، معليش. دابا غادي ندير واحد شويه ديال الصلصه ديال الصوجا، معلقه كبيره. فوالا هانتوما بالنسبه لاباط نتاعي كيف جات طرطبه مزيان. هنا غادي نذوب الحشوه الاولى اللي هي ديال الدجاج مع البوافرون. غادي ندير معاها دجاج، يا ربي يسمحوا لي عفوا، عندي دجاج مع البواغو اللي درنا. غندير معاه واحد جد معلقه كبيره ديال الريكوتا، فرماج لا ريكوتا. صافي نحركها هكا. اذا كان عندكم الفرماج غابي اي فرماج ديروه. غادي ندوزو العجين ديالنا في لا ماشين. تقدروا ديروها حتى في المدلك ماشي مشكل، الا كانت ما متوفراش لا ماشين. بسم الله. كتجي تماما بحال العجين ديال كعب غزال. نتوما
كنبقاو نلفو بحال هكا كيجيو كي الكموسه. جينا بحال هكا. نعاود معكم واحده اخرى. هانتوما بالنسبه للشكل الثالث انا هنا زدت شويه تاع الفيرميسيل ديال ديال الفرماج رابي. غادي ندير هكا شويه الشعريه، ندير شويه، نحاول ندير شويه كروفيت، شويه الزيتون، صبره ديال الحوت باش ما تجيناش. هاد الفكره هاد الحشوه ممكن ديروا فيها حتى الكالامار الا كان متوفر عندكم، تقدروا تقطعوه حتى هو طريفات وديروه. انا دابا هذه غادي نديرها على شكل كما كتشوفوا، على شكل بريوه. غادي نقطع هنا هنايا الا شفتوا فوالا على شكل بريوه مثلثه بحال هكا. بالنسبه انا مازال ما كملتش. هادو السيجار درت فوق منه دهنتهم شويه تاع الزبده، ودرت فوق منه شويه النيجل، وهذه بريوات درت فوق منهم حتى هما دهنتهم بالزبده، ودرت فوق منهم شويه الفرماج رابي. الشيء الاخر راه في الفرن. هذا هو الشكل النهائي ديال المملحات ديالنا ديال اليوم. سامبل وساهلين، ماشي صعب في الخدمه. نتمنى هاد الوصفات تكون نالت الاعجاب ديالكم. انا بالاضافه هنايا درت غير شويه تاع الجنجلان بحق ما باينش فوق من، ودرت شويه الفرماج رابي حتى هو فوق من البريوات. انا درت بنتي اللي بغات هذا الاقتراح تاع بنتي، قالت لك دير ماما شويه تاع ديال هذا النيجل، الحبه السوداء ياك بنتي، الحبه السوداء وصافي. وهذا انا باقي ليا شي الاخر خرجت ليا كميه شويه لا باس بها، مازال عندي في الفرن. انا طيبت غير شويه باش نقدم لكم الشكل النهائي ديالهم. انتم شوفوا كتيجيو ها كيطيبوا مزيان. الكميسات البريوات حتى هما لي سيجار. انا نفتح معكم واحد، شوفوا كتيجي البريوات حتى هما شو مقرمشين، تيجوا زوينين. ما نتمنى منكم يعني تجربوا هذه الوصفه هانتوما. يعني الانسان يبدل شويه مع دابا رمضان، عارفين بنادم كيحير كل نهار شنو غندير. الانسان يبدل باش ما يطيحش في الروتين، كل نهار يدير حاجه وهذا ما كان. ورمضان مبارك سعيد للجميع. وهذا الشيء ما كاين. نتمنى لكم التوفيق، وما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل ديالكم ولايك. ياك بنتي يلا قولي بارطاجي لايكي et abonnez-vous bien sûr. فميرسي بوكو، شكرا لكم على هاد على زعما التعاليق اللي كتخليو ليا. في حقيقه والله العظيم ملي كنقراهم تنفرح، وهادشي اللي تيخليني دائما نزيد القدام ونجيب لكم افكار جديده. وهذا مكان وبسلامه عليكم. فيديو مقبل ان شاء الله.